المبادئ اختي ça n'existe plus. المبادئ ولاو بوتوكس، بدلوا لهم المعنى تاعهم. كل ما تكثري بوتوكس بوتوكسي كل ما تزيد قيمتك. كلش ولا يتوزن بال corps. اللي يضرها راسها تروح عند la coiffeuse تاع الحومه، تخبطك بزوز ليباري وتجيك كاع مشنفين. روحي طردقي بعيد، روح. Normalement حنا الوالا اللي تقيمينا، جاية تفريبي علينا تكرمينا كاع، حنا اللي كنا قابلين بداك المنظر كي كنتي حاطبه. كان لا عند chirurgien، الله الله، قاري عليها وقاري على ال corps، c'est beau. راكم قريب ديروها عند العطار، قسما بالله اللي يجي ولا يخنتش فيكم. زاد عليكم الحال، نفختوا رواحكم شوية وليتوا باي تاكلونا. C'est le high level. شمن high level؟ شكون حشاها لك؟ ال high level في العقل، ماشي في les extensions والشوارب. Ça se passe dans la tête, pas dans les lèvres. High level investissement كبير. باش تولي high level لازم تعاودي من السنة الاولى وتعاودي كاع تفورماطي روحك. ويا ربي يا ماشي اللحمة اللي تبني الديار. قال لك عييت من لحمتك لا ننطر، وعييت من زينك لا ننظر، وريني حنة يديك. وين اختي راكي رايحة بهذا النفخ؟ وين؟ نفخي عقلك وجيبك، والشحمه تذوب وما ياكلها غير الدود.